السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالأخوات والإخوة الكرام على قناة الطريق نحو النجاح. مرحبا بكم على القناة ديالنا. يعني كنلتقيو مرة أخرى باش نقدم لكم حصة أخرى من حصص أوقات الصلاة بمدينة الرباط وسلا. فيعني الأمر كيتعلق يعني الحصة ديال هذا الأسبوع الداخل إن شاء الله، من يوم الاثنين 20 يناير 2025 حتى يوم الأحد 26 يناير 2025. هذا على غير ما كنقدموه لكم يعني في الاسابيع الفائته. وكما اصبحتوا كتعرفوا اعزائي الكرام متابعي الكرام اننا كنقدموا لكم حصة اسبوعية بالنسبة لاوقات الصلاة بمدينة الرباط وسلا، وكذلك كنقدموا حتى بالنسبة لمدينة الدار البيضاء. اذا هذا استثناء كنقدموه على القناة ديالنا، اننا كنقدموا بالنسبة لمدينة الرباط وسلا وبالنسبة للدار البيضاء حصص اسبوعية الى جانب الحصص الشهرية اللي كنقدموها في يعني لا بالنسبة للدار البيضاء ولا الرباط ولا سائر المدن المغربية الاخرى. اذا ف الاسبوع اللي فات قدمت لكم الحصة يعني الاسبوعية الفايته لحدود هذا اليوم هذا الحد، فان شاء الله هذه التتمة ديال الحصة. وكذلك بالاضافة اعزائي الكرام فكنقدموا لكم بالنسبة راكم كتعرفوا في القناة ديالنا كنقدموا حصة شهرية كتكون مفصلة صوتية بحال هذه، ولكن كتكون شهرية على الشهر كامل، كتكون تقريبا المدة ديالها واحد 16 دقيقة ولا يعني بحد الحصة ديال الشهر رجب راه على القناة ديالنا يمكن شفتوها حصة يعني الشهرية كلها. كما كنقدموا لكم كذلك حتى الحصة يعني حصة شهرية على عبارة عن فيديو قصير، فيديو شورت فيه الحصة كلها كاملة طويلة بالنسبة للناس اللي كيبغي يشاهدوا الحصة ديال الصلاة كلها ولا كيبغي يسكرينيوها ولا شي حاجة، كنقدموا لهم كذلك فيديو شورت اللي ما عندهمش وقت. المهم فمرحبا بكم مرة اخرى اعزائي الكرام، ومرحبا حتى بالنسبة للناس اللي كيشاهدوا هذا الفيديو هذا لاول مرة وكتعرفوا على القناة ديالنا. وبالنسبة يعني كان هذه مناسبة ندعوهم للاشتراك للقناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلهم جديد ديال القناة. اذا بسم الله على بركة الله، فغادي نقدم لكم كما سبق لي وقلت في البداية ديال الفيديو اوقات الصلاة من يوم الاثنين 20 يناير 2025 حتى اليوم الاحد 26 يناير 2025 بمدينة الرباط وسلا. فبالنسبه ليوم الاثنين ان شاء الله 20 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:58 دقيقة، الشروق مع 8:28 دقيقة، اذان صلاة الظهر مع 1:44 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:27 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:50 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:09 دقائق. بالنسبة ليوم الثلاثاء 21 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:58 دقيقة، الشروق مع 8:28 دقيقة، اذان صلاة الظهر مع 1:44 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:27 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:51 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:09 دقائق. بالنسبة ليوم الاربعاء 22 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:58 دقيقة، الشروق مع 8:27 دقيقة، اذان صلاة الظهر مع 1:44 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:28 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:52 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:10 ديال الدقائق. يوم الخميس 23 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:57 دقيقة، الشروق مع 8:27 دقيقة، اذان صلاة الظهر مع 1:44 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:29 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:53 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:11 دقيقة. يوم الجمعة 24 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:57 دقيقة، الشروق مع 8:26 دقيقة، اذان صلاة الجمعة مع 1:45 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:30 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:54 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:12 دقيقة. يوم السبت 25 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:57 دقيقة، الشروق مع 8:26 دقيقة، اذان صلاة الظهر مع 1:45 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:31 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:55 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:13 دقيقة. بالنسبة ليوم الأحد 26 يناير غادي يكون ان شاء الله اذان صلاة الفجر مع 6:56 دقيقة، الشروق مع 8:25 دقيقة، اذان صلاة الظهر مع 1:45 دقيقة، اذان صلاة العصر مع 4:32 دقيقة، اذان صلاة المغرب مع 6:56 دقيقة، واذان صلاة العشاء مع 8:14 دقيقة. اذا هذه اعزائي الكرام هي الحصة ديال اوقات الصلاه، الحصة الاسبوعية ديال اوقات الصلاة يعني بتوقيت مدينتي الرباط وسلا وما جاورهما، من يوم الاثنين 20 يناير 2025 الى يوم الاحد 26 يناير 2025. كنتمنى يعني ينال هذا الفيديو الاعجاب ديالكم والرضا ديالكم، وكنتمنى تبارطاجيوه مع الاصدقاء والاقارب والساكنه ديال مدينة الرباط، باش هكذا تعم الفائدة يعني ديال هاد الحصة هذه. وكما يعني كنذكر الناس اللي باقي ما اشتركوش في القناة، فضلا وليس امرا باش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش هكذا يوصلكم جديد القناة. كنشكركم مرة اخرى اعزائي الكرام على الاهتمام ديالكم بالقناة ديالنا، على التعليقات ديالكم، على يعني المشاركة ديالكم في الفيديوهات ديالنا. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.